اللي يبغي يمشي يشوف ممثليه هنا ولا ممثليه لهيه ولا شوف البحر، راه يضيع في وقته، راه يضيع في وقته. الجزائر وصلت اليوم نقطة لا رجوع في الدفاع بشراسة على السيادة نتاعها.